مرحبا بكم في Super Mario Bros 2. كما فهمنا انه بدينا في سلسلة جديدة متاع من ماريو، Super Mario Bros، Super Mario Bros 2. في كل جمعة باش نعمل ثلاث حلقات، كل حلقة فيها niveau من Super Mario Bros و Super Mario Bros 2. مش نهاية 100%، mais مش نحاولوا نكملوا اللعبة يعني حسب الإنسان عادي، بطريقة عادية مش نكملوا بها اللعبة. تنجموا تزورونا في موقع tunisiashare.ninja باش تعرفوا أكثر على الفيديوهات وأكثر على مواعيد بث الفيديوهات. كيما قلنا Super Mario Bros 2 تنجم تسلكتي joueur تلعب بيه، عندك ماريو، عندك لويجي، عندك تواد، وعندك Princess. نبداو ماريو. Mario Bros 2 اللي يلعبها يعرفها تختلف على جميع ألعاب ماريو. لعبة ممتازة، هي ممتازة ممتازة. اللعبة قبل في النينتندو جيل الثمانينات يتسمى لعبة ممتازة بصراحة. لا فلتها. فلتها. هذيك عايشة. هذه حكاية فرق شقت كي يبدا عندي فرق قل فرق. عندنا ترك مختصر هوني. طريق مختصر هذا. هذه واحدة. لا حيت. هذه واحدة أخرى. واحدة. ناخذ هذايا ويتحل لنا ال niveau 2 في العالم الأول. هذه bonus chance. خلينا عيشة إضافية. نلعبو تو بلويجي، نحاول نلعبو بيهم الكل. لويجي في خاصية، انه يطير، شفتوا؟ شو الحكاية؟ الباب مسكر. مش حاجة بذيك هو. لا شو تعبنا. الحمد لله. وقعنا 6 بياسات اللي خذيناهم. لا شيء. عائشة. شيء. طبعا نختار ماريو. لويجي بصراحة يتعبنا لويجي. إيه. شو كيفاش؟ Oui. استنى. اوه كان جايني قرب ضيعته. لا لا إله إلا الله. الحمد لله. كملناها، هذا niveau 1 كملناه في Super Mario Bros 2. شيء donc نخليكم تويكا ونتقابلوا في الحلقة الجاية ان شاء الله مع Super Mario Bros 2. كما قلت لكم نلعبوا سوبر تزامنا Super Mario Bros و Super Mario Bros 2. نحاول نقدوا 3 حلقات في كل اسبوع، يعني في كل حلقة niveau من لعبتين. زورونا على موقع tunisiashare.ninja باش تتعرفوا على اكثر معلومات وتنجموا تحملوا اللعبة. ودعمونا في الموقع tunisiashare.ninja وعلى ال page فيسبوك تونيزيا شير وعلى قناتنا على اليوتيوب. أخوكم زياد من تونس، إلى اللقاء.